الوغ السلام عليكم. دونك نقاطع لي الفيديو بيان سور باسكو يعني ديباسا ليا واحد 30 مينيت. دونك بيان سور توقفنا يستي. لاحظوا معايا ليكزارسيس بعجاله. بيان سور ليكزارسيس تي شنو كيقول لنا؟ نكتبوا واحد البروغرام كيلعبوا به اللعبه ديال موربيو. اوكي بيان سور بدينا فيه في الفيديو بريسيدونت، راه غتلقاو بيان سور البدايه ديال هاد ليكزارسيس. اوكي دونك نكملوا. بقى لينا بيان سور نديروا ليكزيكسيون. دونك توقفنا في ليكزيكسيون. Donc ici 1, 1, 2, 2, A. كاين شي بروبليم. إكس علاش مشى ليا؟ دونك عندي شي بروبليم. بروبليم. بعدا عندي هنا بورسونتاج دي، يعني خصني ندير هنا فيرغول إي، يعني خصني أفيشي ليا الجوور نيميرو إي ستادير 1 ولا 2. مي علاش كيمشي لي هذاك؟ يعني فين كاين البروبليم؟ قبيله يعني جربناها في قبيله خدماتش. دونك بلاتي نشوفو فين كاين البروبليم. وي ici attention ماشي لافيكتاسيون، كنديرو ليغاليتي. attention ماشي لافيكتاسيون، ليغاليتي عافاكم. دونك بيان. دونك نعاودو نديرو ليكزيكسيون. 1 1 نعطيتو باغ اكزومبل 1 1. دونك بيان سور ان اوتر شوا سيل فو بلي. دونك 2 2 تري بيان. دابا مزيان. 3 3 باغ اكزومبل ليوتيليزاتور اولا الجوور نيميرو 2 غيدير لي باغ اكزومبل 2 1. الجوور نيميرو 3 باغ اكزومبل غيدير ليه بيان سور باغ اكزومبل نخليو الجوور نيميرو 1 يربح. اوكي 1 3. دونك بيان سور الجوور باغ اكزومبل نيميرو 2 غيدير ليه باغ اكزومبل 3 2، غير باش يعني نشوفو واش غيربح ولا. 1 2 بيان سور لو جوور نيميرو 1 ايلو غاني، بيان سور هو اللي لعب لي زيكس. بيان دونك شوفو دابا واش الجوور نيميرو 2 غيربح. دونك نفس الشيء باغ اكزومبل 1 1 الجوور نيميرو 2 باغ اكزومبل 1 2 باغ اكزومبل، ولا 1 3 باغ اكزومبل. ابخي باغ اكزومبل هاد الجوور غيدير لي مثلا باغ اكزومبل 2 1. اوكي باغ اكزومبل جوور 3 غيدير ليه 3، اولا الجوور نيميرو 2 غيدير ليه 3 1. دونك بيان سور عطيتو 31 نو، دونك 3 1. اوكي ابخي بيان سور جوور غيدير ليه مثلا باغ اكزومبل صاي، دونك غيربح 2 2. دونك 2 نو غيدير ليه هادي. دونك بيان سور باغ اكزومبل انا بغيت الجوور نيميرو 2 هو اللي يربح، غندير ليه باغ اكزومبل 3 3. نخليه هنا بيان سور الا دار الجوور نيميرو 1 دار ايسي راه غيربح، مي هنا بغينا ما بغيناش يربح، دونك ندير ليه هنا سيتادير بروميير لين دوزيام كولون. ابخي بيان سور باغ اكزومبل غندير دابا هاد الجوور نيميرو 2 غيدير هنا سيتادير تخوازيام لين دوزيام كولون. تري بيان دونك لو جوور نيميرو 2 اي لو غانيون. بقى لينا بيان سور الحاله ديال بيان سور التعادل. اوكي ديال ليغاليتي سيتادير ما حتى واحد ما يربح. باغ اكزومبل 1 1 2 2 3 3 باغ اكزومبل غندير لي باغ اكزومبل 1 باغ اكزومبل 1 2. الجوور نيميرو 1 غيدير لي باغ اكزومبل ايسي 3 2. الجوور نيميرو 2 غيدير لي باغ اكزومبل 3 1. الجوور نيميرو 1 غيدير لي باغ اكزومبل 1 3. الجوور نيميرو 2 غيدير ليه 2 3. جوور نيميرو 1 غيدير لي باغ اكزومبل 2 1. دونك تري بيان. دونك ما كملش لي. اتونسيون ما غاديش يكمل لي. بيان سور غيكون بوكل لا انفيني، غيبقى غادي ما غاديش يحبس لي. دونك يعني هاد لا كونديسيون تيست هادي ما خدماتش لي، هاد التيست ما خدماتش لي. اوكي بيان سور باش تخدم لي باغ اكزومبل قلنا انيسياليزيناها ب 1 انيسياليزيوها ب 0 باغ اكزومبل، ونقول لك ان فوا هاد التيست ديفيرون ان اف، دون سو كا بيان سور خدم لي. نعاود ندير ليكزيكسيون. بيان دونك ليكزارسيس بيان سور متعب. 1 1 2 2 3 3 باغ اكزومبل ندير لي باغ اكزومبل 1 2 باغ اكزومبل ici ندير مثلا 3 2. ندير لي باغ اكزومبل جوور 2 غيدير لي باغ اكزومبل 3 1. الجوور نيميرو 1 باغ اكزومبل غيدير ليه 1 3. الجوور نيميرو 2 غيدير لي باغ اكزومبل 2
2 هذيك شناهي 3 bien. Jour numéro 1 غيدير لي bien sûr deuxième ligne première colonne et bien sûr boucle infinie donc ما غيحبسش لي يعني في هذه الحاله هاد لا بوكل هذا وايل ما خدمش لي اوكي بيان bien sûr problème عندي ici donc là درت par exemple 8 par exemple 8 1 2 2 3 3 4 4 pardon 1 1 ما يقبلش مني par exemple غندير ليه 1 3 3 1 وانا بغيت يعني اللي يكون ليغاليتي دونك تو سامبلوم باغ اكزومبل ici ندير ليه مثلا انا ما بغيتش يربح ليا الجوور نيميرو 1 باغ اكزومبل بيان سور دابا ici يقدر يربح ما بغيتوش يربح 2 1 3 2 بيان سور ربح ما بغيتوش يربح دونك لما خدمت غنبدل لا بوكل وايل اوكي نعاود نتيستي مره اخرى 1 par exemple 1 1 2 2 3 3 par exemple le joueur numéro 2 يدير لي 1 2 le joueur numéro donc غيعطيه 3 2 le joueur هذاك يدير ليه 3 1 après bien sûr 1 3 après simplement نديرو مثلا 2 3 après bien sûr ليغاليتي وقعت لي باقي الجوور وي حيت الجوور دابا بيان سور الجوور مثلا نيميرو 1 واخا غيلعب هكا لاحظوا معايا واخا غادي يلعب تو سامبلومون راه لعب هنا صافي راه كاينه ليغاليتي باسكو يعني ولكن تقدر تكون ديرنيير باغ اكزومبل شوي يقدر هو يكون هو بيان سور ربح دونك في هذه الحاله خصو يعمر اوكي دونك بيان سور هنا هاد البوكل وايل ما خدمش لي دون سو كا بيان سور نقول لي باغ اكزومبل تيست انفيريور و ايغالا او لا انفيريور ستريكتومون ا 9 و ici غندير واحد الحاجه ici كل مره غيبغي يدخل لي ici نقول ليه فاش غادي يدير باغ اكزومبل اف ici باغ اكزومبل هنا مثلا في ici فاش يكمل غنقول له تو سامبلومون اف الا كان هاد التيست هذا تيست ايغالا 9 سيتادير تو سامبلومون لعبنا 9 فوا دون سو كا بيان سور غندير ليه تو سامبلومون هادي غاي افيشي ليا هادي وغنقول ليه افيشي لي هاد الميساج وغيدير ليا ريتورن زيرو يعني غيخرج لي من البروغرام ريتورن زيرو متفقين يعني ريتورن زيرو درت هنا باش يخرج لي بيان سور ان فوا يلقى شي واحد ربح ولا غيخرج لي نلقى بيان سور كلهم لعبوا وتا واحد مربح اوكي دونك يعني تو سامبلومون هنا فين صاي دونك يعني نقدر نحيد هاد ريتورن زيرو ولا نخليها ماشي مشكل اوكي بيان دونك نديرو التكست ديالنا دابا دونك ان شاء الله تخدم هاد المره دونك 1 1 2 2 3 3 اوكي باغ اكزومبل غيدير لي 1 2 الاخر غيدير لي باغ اكزومبل 3 2 هذا غيدير لي باغ اكزومبل 3 1 joueur numéro 1 غيدير لي باغ اكزومبل 1 3 joueur numéro 2 غيدير ليه 2 3 joueur numéro 1 غيدير ليه 2 1 دونك بيان سور بوكل انفيني دونك غيوقع لي مشكله دونك غادي يوقع لي مشكله باسكو ici initialisé هنا بهنا انفيريور سميتو normalement 0 par exemple درت ici 1 donc غيدير تا 2 اوكي دونك ندوكا ندير البوكل دوايل نشوف ربما يكون بروبليم من لا بوكل ديالنا هنا وايل تو سامبلومون الا كانت عندي بيان سور تيست ايكال 9 اوكي ابخي هادي نحيدو ليا من لا بوكل دوايل نحيد هذا اوكي
اوكي نعاود ندير التيست لاخر مره. دونك بوان فيرغول ما نساوهاش. اخر مره غندير التيست بيان سور الا كان شي بروبليم عافاكم حاولوا مع البروغرام حيت انا صافي عياني يعني ما بقى عندي من 1 2 2 3 دونك بروبليم دونك 1 1 2 2 3 دونك كاين شي بروبليم. تيست ايكال 9 لانكريمونطاسيون ديال التيست كاينه ان انيسياليزي تيست بزيرو. اوكي عاود نشوف نتاكد ملي لي زاكولاد. دونك هنا باغ اكزومبل ندير لي انفيريور ستريكتومون 9 نعاود ندير ليكزيكسيون نتاكد. بلاتي شي بارونتيز وقيلا خصهم نحيدو. نو par exemple ici 1 1 2 2 3 3. ok par exemple 1 3. ok par exemple ici غيدير لي bien sûr حنا ما بغينا التعادل كالحاله ديال التعادل. donc bien sûr ici par exemple 3 1 هنا bien sûr صافي يقدر الجوغ نيميرو 2 يدير هنا ولا هنا الجوغ نيميرو ا يدير بوحده فيهم غيربح. donc par exemple حنا ما بغيناش يربحوا. ok donc par exemple le joueur numéro 2 غيدير لي par exemple 2 1 joueur numéro 1 par exemple غيدير مثلا هنا باش ما يربحش. ok يعني c'est-à-dire première ligne deuxième colonne. après bien sûr هذا مثلا باش ما يربحش سوا نديرو ليه هنا يعني troisième ligne deuxième colonne. après غيدير x هنا يعني deuxième ligne troisième colonne. donc مشكله كاين بروبليم. دونك هنا نقدر نزيد واحد الكونديسيون في هنايا نقول لي اي تو سامبلومون لا كان هاد التيست ديفيرون ان اف. دونك نقول لي تيست ديفيرون ان اف نقدر نزيدها لي ici. نعاود نشوف ربما هادي يقدر يخدم دابا. دونك هاد الفيديو خصنا ليكزيكسيون 1 1 2 2 3 3. بيان سور لي جو راه ما ساهلينش بصراحه راه فيهم الخدمه que les jeux ما ساهلينش. par exemple يدير لي مثلا 1 2 يدير لي الاخر par exemple 3 2 هذا يدير لي par exemple 3 1 الاخر يدير لي par exemple 1 3 هذاك يدير لي مثلا 2 3 هذا يدير لي مثلا هذه شنو هي بروميير او لا دوزيام لين بروميير كولون. صاي دونك تري بيان. دونك مزيان دابا لو جوور 1 et le joueur 2 sont à égalité. صاي دونك بيان سور هذا هو ليكزارسيس ديالنا. لاحظتوا معنا بيان سور بروبليم كان خصنا نزيدو كونديسيون في الفور. بوركوا غنقول لكم دابا بوركوا باسكو تو سامبلومون عندي 9 نومبر امبير ولكن البوكل غير كيخدم لي دو فوا يعني غيخدم لي جوج مرات كياخذ الجوور 1 والجوور 2 باش نحبسو خصني نحبسو بيان سور بهاد التيست اللي غتكون بيان سور في لي كونديسيون ديال فور. اوكي نتمنى تكون الفكره وضحات. يعني بحال اللي قلتي هنا هاد الشيء كيتعاود لي جوج مرات في البوكل فور يعني كتعاود لي جوج يعني او موا غيتعاود لي 10 ديال المرات. اوكي يعني ما غيديرش لي 9 ديال المرات غيدير لي 10 يعني هنا غدير لي 10 فاش غيدير لي 10 هنا غديباسا بيان سور البروبليم غيديباسا ليا يعني غيبقى لي هنا كيخدم لي هنا ما يبقاش يفيريفي ليا في وايل. اوكي يعني تو سامبلومون هنا الوايل نقدر يعني تو سامبلومون ندير باغ اكزومبل ايسي انفيريور باغ اكزومبل 100 ماشي مشكل ولكن صافي ديك الفور غيحبس لي. نقدروا نفيريفيو دابا نفيريفيو متفقين يعني الفور غيحبس لي متفقين يعني ما غيبقاش يخدم لي الفور نهائيا. اوكي دونك لاحظوا معايا مزيان. دونك باغ اكزومبل ايسي 1 1 2 2 3 3 1 2 3 2 باغ اكزومبل ايسي غندير لي بيان سور 3 1. اوكي الاخر غيدير لي باغ اكزومبل 1 3 الاخر غيدير لي باغ اكزومبل 2 3 الاخر غيدير لي بيان سور شنو دوزيام لين بروميير كولون يعني 2 1. دونك لاحظتوا معايا بيان سور واخا غيخدم هنا غيبقى غادي ولكن راه غيكون بيان سور بوكل فيني.
اوكي يعني هاد الصون اللي درت لكم هنا يعني غتبقى 100 مره كيبقى يتعاود البروغرام، مي بيان سور راه ما عندوش شي اهميه. اوكي دونك يعني نقدر نخليوها غير 9 كيف ما كانت. اخر اكزيكوسيون باش نتاكدوا 100% بلي البروغرام خدام. 1 1 2 2 باغ اكزومبل الاخر يدير لي باغ اكزومبل ايسي يدير لي مثلا 1 3، اخر يدير لي باغ اكزومبل 1 2، هذا يدير لي باغ اكزومبل 3 2، هذا يدير لي باغ اكزومبل 2 3 باغ اكزومبل، اخر يدير لي باغ اكزومبل 2 1، اخر يدير لي باغ اكزومبل شنو هذيك 3 1، اخر يدير ليه 3 3. Bien sûr, le joueur 1 et le joueur 2 sont à égalité. Bien, donc نتمنى تكون توافقتوا وتفهمتوا معايا هاد ليكزارسيس. غنحاول يعني دابا نصغر لكم شويه وندوز بشويه بشويه باش بيان سور لا بغيتو تسكانيو هاد الكود. دونك لاحظوا معايا، دونك 1 2 3، دونك نهبط 1 2 3، دونك نهبط 1 2 3، دونك غنهبط 1 2 3، دونك غنهبط 1 2 3. نقدر نصغرو بحال هكا، معرفتش واش يبان لكم هاداك الشيء صغير، مي صغير بزاف. دونك ها هو غندوز بشويه دابا. الا بغيتو تسكانيو ربما شي واحد يبغي يكتب هادشي، او لا يبغي يعاود يفيريفي ولا يكتب الكود ديالو ويقارنو مع هاد الكود. دونك شويه عليا كندوز. اوكي بيان، دونك صايي، دونك سالينا بيان سور هاد الكور ديالنا اللي كان بيان سور ريفيزيو على لونغاج سي. دونك نتمنى تكون توفقت، حاولت يعني لي زيكزارسيس نعطيكم ماكسيموم ديال الحوايج باش تضبطوا بيان سور الكور. اوكي تو سامبلومون حاولوا يعني تضبطوا الامور ديالكم. كيفاش غتضبطوا الامور ديالكم؟ انكم تعاودوا لي زيكزامبل لي زيكزارسيس. اوكي وبيان سور السانتاكس بيان سور اللي كتبت لكم بيان سور في الكور غتضبطوا، غتحفظوا تو سامبلومون، غتحفظوا السانتاكس كيفاش كيتكتب، غاديو تابليكيو بيان سور في لي زيكزارسيس. بيان دونك صاي اي كنتمنى لكم التوفيق. بون كوراج.